Fuck. طبعا شنو اخذت shower، قبل ما اخذ shower شنو سويت؟ سويت حمام مغربي. طبعا انا اسوي بالشهر مرة guys. شوفوا وجهي شلون احمر. اسوي بالشهر مرة، يعني كل شيء، الادوات اللي لازم الواحد يسويها مال الحمام المغربي عندي اياها، بس guys يعني كل ما افرك ما يطلع شيء. اول مرة، ثاني مرة، ثالث مرة، ما في شيء guys، ما يطلع شيء. بس هو حلو بالعموم، يعني ما اعرف على مود اني دائما، بس انا من الاول يعني ماكو شيء. انزين، وشنو وراها guys اسوي؟ اني اسوي هذا، اغسل شعري بشامبو ال clarifying اللي هو يشيل كل الترسبات اللي هاي احنا نسميها قرقوعة، ما اعرف كل واحد شو يسميها، احنا نسميها هاي القرقوعة مال الشعر. هذا يشيل كل الرواسب والدهون والمنتجات اللي خليناها مال الشعر، عرفتوا؟ حتى شنو وراها احط mask مال شعر، يعني مغذي كلش، على مود ياخذ المفعول مال ال mask اذا حطيت ال clarifying shampoo. طبعا اني اسوي هيجي شعري مو على مود تطويل، لان هو كان طويل وانا قصيته. اني احافظ على الثخن، احافظ على صحته، احافظ على انه يكون بمظهر زين، مو طويل ومهتلف كل شي ما بيه، يعني ما منه فايدة. لا، قصير وصحي احسن. guys احنا يوميا هاي فقرة، هاي الساعة يسموها ساعة ام كلثوم، امي تفتح ام كلثوم، واليوم اغنية ام كلثوم شنو هي؟ خصمتك بيني وبين نفسي وصالحتك بيني وبين نفسي. زين شو الفايدة؟ زين يا ام كلثوم الف رحمة عليك، زين ليش بينها وبين نفسها؟ غير يدري هو، غير هو يدري زعلانة ويصالحها يعني. وهاي يعني هسه مرحلة الطرب عندها هاي الساعة، أنا خصمتك بيني وبين نفسي وبين روحي، إذا ما أقول له وأنا على السلفة سلفاه ويدري أني زعلانة ويصالحني ورضوة والدنيا مقلوبة والعالم والكون كله درى أني زعلانة، هيج بيني وبين نفسي على مود شنو؟ يا ربي. guys انا هاي غرفة النوم مالتي، بس انا ما انام بغرفتي guys، ما ادري ايش بيه، ما انام بغرفتي، ما احب هذا الفراش انام عليه. احب لو انام بالصالة لو انام جوا بال basement اللي هو الدور الارضي، يسموه ال basement، بس هو يكون كامل وكل شي بيه. انا احب جوا، وعندي قنفة، قنفة وتصير مثل اللي نسميها احنا الشرباية، السرير. زين هاي هي تفتح بها ريموت، انا افتحها صار فراش وانام، ومتجهزة كامل. أنا مجهزة ال basement مالتي وما بي أي نقص، وحمام وكل شيء. ما أحب هذا يعني، بس من ما أعرف نوبات أحيانا أصعد آخذ shower فوق وأجي أشوف غرفتي، أشوف الملابس، أشوف شنو أريد ألبس. هم عندي ملابس جوا، بس ما أدري، ما أحب، ما أعرف. اكيد منكم انتو guys، احنا اكثريتنا بنات وشباب، رياجيل ونسوان، نحب نوبة الكنبة، صح؟ والله حالاتها، ما ادري ليش يقولون يكسر الظهر، والله الظهر كل شي ما بيه، كل شي ما بيه. والله اشتاقيت لغرفتي، اشتاقيت لغرفتي guys. لا لا، بس هم يعني على بالكم راح اغير واجي انام هنا؟ لا، ما اجي انام هنا.